وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. ما شاء الله. اي نعم. يا سلام. الله. سلام. سلم. ما شاء الله ما شاء الله. الله. وإذا الصحف نشرت. ايوه كده. وإذا السماء كشطت. الله. وإذا الجحيم سعرت. وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. يا سلام. سلم. الله. ايوه يا الله. كمان خيلي دوسترا. يا عيني عليك وعلى ذوقك. فلا أقسم بالخنس. نعم. الله. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم. الله. ما هذا؟ الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا أيها الإنسان. نعم. يا رب. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. الله. غرني كرمك يا رب. كرمك يا كريم. الذي خلقك فسواك فعدلك فسويك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. الله. أحسنت.